هاي هذا الحذاء الآخر، جزاكم الله خير. هذا حذاء ثالث. يلا بعد. وهاي قطعتيهن، هذا كله جدد. أشكركم هواي. يلا السلام عليكم. هذا الحذاء الأول، جزاكم الله خير. وهذا الحذاء الثاني، وهاي الملابس وياه. هاي الملابس.